تراري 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 تراري. صباح الخير سعادة المدير. صباح الخير، كي صبحتي؟ مزيان؟ الحمد لله الحمد لله والشكر لله. اش هاد الترازه هادي؟ لا، تزارة. التزاره، pardon، الترازه هي اللي في الراس. التزاره، قولي لي. كي شتيها سعادة المدير البلوزة الرسمية ديال الخدمة صبنتها البارح. هكذاك. وما نشفتش اليوم. ولا كتعرفي اليوم اثنين. وعلاش تصبنيها الحد؟ علاش تصبنيها السبت؟ اسمح لي اسمح لي سعادة المدير، ما نبقاش نعاود. ما تبقايش تعاودي؟ لا. واخا، هذه دازت لالا. ايوا السبرديله؟ لا لا، السبرديله كنلبسها بالعاني، عرفتي علاش؟ حيت السبرديله الخفة والنشاط، كنمشي مع الكراطه vite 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 كنسالي، الصنداله كتزلقني. اشوف لالا. نعم. الله يعطيك الستر، المرة الجاية ما بغينا خفه لا نشاط، تجيني متواضبه بال tenue ديال العمل. الله يعطيك الستر. واخا. صافي. صافي سعادة المدير. حنا في المدرسة، انا ماشي في شكرا. العفو، يلا. شكرا. الله يعاونك. صباحك مبروك سعادة المدير. الله يبارك فيك لالا. تريري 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 تريري. صباح الخير سعادة المدير. بشوية، مالكي؟ صباح الخير. صباح اش من صباح؟ صباح الخير يلا قلت يعني ما كايناش حتى 5 دقائق، عباد الله. لا، كي شتي انا قبيلة خلعتيني دهشرتيني، قلتي لي علاش ما جبتيش ال tenue، وديك الساعة وانا نتدهشر، داك الشيء اللي بغيت نقول لك نسيتو، جيت باش نقول لك دابا. يعني وليت تسمع كنخلع؟ لا، انا ماشي كنخاف منك من هذاك المصطلح، كنخاف منك، كنحترمك سعادة المدير. واخا، اشنو دابا؟ طلب. طلب. كي شتي انايا جوجت بنتي. زوجتيها؟ اه. سبحان الله. خدها مبروك واحد عليك. خدها واحد السيد الله يعمرها دار. شحال خالها؟ لا، يعني تزوج بها ما ايوا فضلتش شنو هاد قدامك. المصطلح هادي، خداها واحد السيد، خدات واحد السيد، واش بنادم بضاعة؟ لا، زعما ما فضلت قدامك. لا، تقدم لها واحد السيد وبغى الزواج هو الله ظريف. يكمل عليهم. امين، ظريف معقول، على قد الحال الحمد لله. اللهم لك الحمد. وكي شتي انا ما باها، اختها، خالتها، جداها، عمتها، بنت عمها، بنت خالتها. انت كلشي مجموع ديالها. هي انا هي الاسرة الكريمة مرحبا. ديالها. قولي. جيني نيشان، جيني good. علاش جيت عندك؟ باش ناخذ واحد السويمينه باش نحضر تحضيرات العرس ديال بنتي. سيمانه؟ آه. وكان صافي. ولا لا، شنو نعطيوك، شنو نعطيوك سيمانه؟ لا لا، وانت راه جوجتي بنتك. الله يعطيك. تبارك الله وصل عندي شحال من عام وانت خدامه معنا. شكرا. ما عمرك طلبتي لا congé لا يديك لا يخليك. شكرا. ايوا اول مرة غطلبي لنا ال congé ونقولوا لك لا، طلبي لنا pardon سيمانه تزوجي بنتك ونقولوا لك لا. مرحبا و100,000 مرحبا. الله يرحم الوالدين. وامتى شكرا. عندك العرس؟ هاد السيمانة ان شاء الله. يعني هاد السبت الجاي؟ اه، ان شاء الله. صافي، مرحبا. شكرا جزيلا. سعادة المدير. شنو تاني؟ الله يرحم الوالدين. لا. فرحتيني. جميلة. لا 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 إله. والله يعطيك الخير. وصافي. صافي، شكرا اخر مرة، شكرا. لا اله الا الله، مسكينه، شحال من عام هي خدامه معانا، جوجت بنتها على فرحه فرحه قدش، سبحان الله. وغادي انا جوجت ولادي وبناتي جوجتهم، علاش اللي ما نتعاون معاها مسكينه بشي بركة على قد الحال؟ ان شاء الله غنشوف. Oui سعادة المدير، OK، انا جاي tout de suite، OK. مرحبا سعادة المدير. كما كتعطل عليا في الجواب؟ سعادة المدير، راك عارف خدمة. واش ما بغيتيش عائلة معانا؟ لا، مع عائلي. مع عائلي. مع عائلي. مسولاجي. مسولاجي هو هذاك، عائلي. 5 5. 5 5. واخا سعادة المدير، قول لي. مرحبا سعادة المدير. استاذه مسكينه امينه. الله يعمرها سلعة، عائلية وظريفة. واش انا سولتك؟ ما شاء الله. عمرها سلعه، راني كنعرفها قبل منك. بغيت غير نقول لك، واش في راسك؟ لا، ما فراسيش. ولا غادا تزوج بنتها. مبروك سعادة المدير. ايوا دابا خصنا نتعاونوا معاها. مرحبا سعادة المدير. ولكن انا غادي ندير لها واحد المفاجاه، انها مسكينه راه سنين هي خدامه معانا، دابا بغات تزوج بنتها. راك عارف الحالة ديالها كي دايرة، وهادشي راه فايت فيا انا اللي زوجت بناتي. اذا هاد الامانة غتشدها وغتعطيها لها باش نتعاونوا معاها. مرحبا سعادة المدير. راه سنين قدمتها لينا، هي اللي كتنقي لينا هاد المحل، فهمتي؟ فهمتك. عطيها هاد الامانة باش تعاون بها، هي 40,000 درهم. شد. بسم الله. يلا. مرحبا سعادة المدير. يلا. سعادة المدير، حنين هذا المدير تبارك الله. 4 المليون اش كدير هي؟ 4 المليون بزاف. انا اللي كنضل سير اجي سير اجي. اوه لا، غادي ندي جوج ونعطيها نعطي الفاتي 2 المليون تعطيها لها منها ليها. OK مرحبا. OK هادشي اللي غادي ندير. السلام عليكم فاتي. وعليكم السلام فريد. كي دايرة فاتي؟ ça va. لاباس عليك؟ ميرسي. اش كتعمل؟ انا الخدمه، je prépare un dossier le directeur، باقي ما ساليتوش. مزيان فاتي. oui. نعطيك واحد الامانة عطاها لي المدير. عطيها العائلية مولات ال ménage. OK. واش عطاها لك انت تعطيها لها ولا انا؟ لا، بغيت نعطيها لك انت تعطيها لها، حيت نتوما بيناتكم، انا كنحشم منك. d'accord. شحال تما؟ 2 المليون. 20,000، d'accord، صافي، sans problème، عطاها لها. OK. alors غتمشي ولا عندك شي حاجة مع le directeur؟ لا غادي نمشي، المهم عطيها لها، انا غادي نمشي. d'accord فريد، allez à يلا. toute، bye bye. la bonne ولات تاخد هي فلوس. 2 المليون، 2 المليون كلها تاخدها. اش كدير لينا كاع هادي؟ كتجي مع 10 تضرب واحد الجفاف وتمشي بحالها، وقال لك غيعطيها 2 المليون. وهنا اللي كنقيل هاد ال dossier الاول، ال dossier الثاني، حالتي حاله. والله تناخد واحد 10,000 درهم ونري الكاميرات، ناخد 10,000 درهم نقد بها راسي، ونعطيها 10,000 درهم بارك عليها، وتقدا وتفوتها من لهيه. صافي. امينه. مدام فاتي. oui. عيطتي ليا؟ عيطت لك tout à l'heure. ما درت والو. عرفتي بيروك انت الاولى، والله ما تساليني حلوف. كنصورك احسن من المدير، مع انت زوينة كنقول بيروك خصو يكون زوين بحالك. ميرسي. ما درت حتى حاجة ياك؟ لا. راه سعادة المدير صيفط لك مع المساعد ديالو واحد المليون باش تعاوني بها. نديها لشي حد؟ لا لا لا. غتعاوني بها في ال mariage اللي عندك ديال بنتك. ها هي. شحال ظريف هذا المدير، عطاني مليون. عطاك يا مليون. ربي ها هي تعطيه الأمانة صحته. ديالك. الله يسهل امرك، شكرا لك تنتيا. وقال لي راه عندك les vacances ياك؟ وا. عطاني سيمانه. ايوا، وجيب لنا حقنا ياك؟ وانت معروضة لا بغيتي مرحبا بك. الله يبارك فيك. شوف، نشوف على دابا حسب. انا نشرح لك القصة. دابا انا كنت غنديرو على السطح. عرفتي مع العراس ديال السطح زوينين، كدير البوديزه من هنا والبوديزه من هنا وهادي وهادي، ولكن ملي عطاني المليون غادي نديرو في الزنقة. غندير الخيمة برا في الزنقة. la rue. الشارع، نمشي عند العمالة نجيب الرخصة وندير العرس ديال مسكين طريف هذا المدير. شكرا لك تنتيا. الله يبارك فيك. وشكرا إيوا. ليا السي فريد. ان شكرا شاء لك. الله، ان شاء الله يدوز كل شيء مبارك. ان شاء الله، ان شاء الله. يلا bye bye. الله يحفظك. نعم. كنعاود نشكرك عاوتاني. الله يبارك فيك، ميرسي. عندي شكراً. الخدمة. واخ، وك كنقول لك عاوتاني. الله يرحم لك الوالدين. واخا لاله امينه. شكرا جزيلا. يلا سيري. شكرا. سيري وجدي راسك. مليون؟ سيري. مليون. شكرا. ما غنساليوش معاها، حسابها كاينه غير هي هنايا في الشركة. ما اشنو كياخذوا الفلوس وكيتلفوا. تقول لها ما عرفتش. سعادة المدير. نعم. الله يرحم لك الوالدين. شد شد. شد. لا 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 نسيت بالفرحه. الله يعطيك صحيحتك يا ربي. انا بغيت لك الرزق على هذاك الرزيق اللي عطيتيني. ياك؟ شكرا لك. عرفتي هاد المليون؟ هاد المليون اللي عطيتيني. مليون؟ بطريقك انت كنت غادي ندير في السطح، دابا وليت غادي ندير في الزنقة. شكرا لك. انا عطيتك مليون. والله العظيم الا عطيتيها لي انت يا امالهم غيكذبوا. ها انت سير سولهم، راه فاتي اللي عطاتها لي، قالت لي عطاها لك سعادة المدير. وعطيتك 4. 4 ديال 4 المليون باش تعاوني مع بنتك، باش تجيبي ال traiteur وتجيبي كل شيء. ما فهمتش انايا هادشي كيفاش. Bon، اش غادي ديري دابا؟ تبعيني الادارة. واخا. انا نشوف هادشي. واش متاكدة مليون؟ وهايا راه من الصباح انا بالفرحه وانا نعاود نحسب فيها ونعاود نحسب ونعاود نحسب بالفرحه. وراه باينة هادي، راه باينة ناقصه. على انا عطيتو، قلت لك انا عطيتو من فوق. واخا انا غنشوف مع هاد الشليهبيه اللي عندي هنا في الادارة اللي خدامين عندي. تبعيني دابا. نتبعك سعادة المدير، نتبعك. بغيت نعرف شنو واقع دابا. كيفاش سعادة المدير؟ يا كيفاش زعما بغيت نكر الامانة اللي عطيتك فين هي؟ عطيتيني فلوس. شحال عطيتك؟ 4 المليون. ياه 4. وبغيت نفهم انا واحد القضية، وفين من عطيت هذوك 4؟ عطيت الشيطان زرني ديت 2 المليون، عطيت الفاتي تعطيها له. عطاني سعادة المدير غير 2 المليون، وانا كنت محتاجه وبغيت نتسلف. انا بلاتي انا بغيت نقول واحد الحاجة. شحال عطيتيهم سعادة المدير؟ 4. 4 مساكن، 4 ولا 8 مليون، ما فهمتهاش. انا تسلفت منك غير مليون. قلتيها ليا؟ اشنو؟ لا لا ما قلتيهاش ليا. انا يا سعادة المدير عطاكم 4، خصكم تعطيوني 4. الشيطان ولد الحرام. الشيطان، كاين شي شيطان قد بنادم. قولي لي بعدا، انت اش داك تهزي مليون وانت اش داك تهز 2؟ انا سعادة المدير كنت محتاجه وما بغيتش ندخل. سكتي، الا محتاجه غتجي عندي انا وتطلبي مني، ماشي انا كنعطي الامانة لعباد الله. الشيطان تجي انت تهزيها. ما تهضرش ملي كنت نتكلم انايا، ما تهضرش، ما تهضرش، ما تدخلش فيا في الهضرة. الله يعطيك السلامة، ما تشتتي الافكار ديالي. سكتي تنسالي هضرتي. سعادة المدير بحيث هي انا ما تحتاجش 4 كلها، غير ويني مسمومة هذه. وانت شغلك بحيث عندهم الناس غير شنو هو؟ غير زعما دوك هادي هي اللي كتنقي المدرسة وكتنقي لينا وجوهنا، حيت ملي كيدخل الانسان عندنا المدرسة كيلقاها نقية، كيقول حتى الاساتذة نقيين، كلشي نقي. وانت وليتي كتقولي هادي ما تحتاج حيت femme de ménage. شكرا سعادة المدير على هاد الشهادة وانا اعتز بها. الشيطان كان شي شيطان قدك انت وهو. دابا ندير معكم حل واحد، هو انكم غتجيبوا الاستقالة ديالكم وغتشوفوا في حالاتكم، واللي ما بغاش يستقل فيكم انا غنعيط دابا للبوليس. لا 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 لا، انا اسمح لنا سعادة المدير. Y a pas تسمع هادشي، ما فيش سماحة، faute professionnelle. يلا عطيوني اتساع. انا نحط لك الاستقالة سعادة المدير، حنا اللي غلطنا. يلا زيد زيد. الشطاطول ما تلقى البحر. يلا عرفتي هادو فاش فكروني؟ كان عارف واحد عمة الوالدة الله يرحمها ولا يطيح عليها في ودن، كنتي تقول ليها الحاجة عشويه وترجع قد هكا. مثلا تقول لها هذيك فلانه ما يسخق، ومني تمشي عند هذيك فلانه تقول لها شتي اني ناقيه، قالت لك ما يسخق يا معفونه يا وفاعله يا وتاركه، يا ما تخلي ما تقول لها تولي قد هكا. هي هذه اللي كيقولوها ملي كطيح البقرة كيكثروا جناويها.